بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله وخيرته من خلقه نبينا وإمامنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، حديث معكم اليوم في بيان وجوب الاستقامة. يقول الله سبحانه: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. يبين سبحانه أن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا على طاعته تبشره الملائكة عند الموت بالجنة والكرامة والسعادة، وأنه لا خوف عليهم ولا حزن، ويا لها من نعمة عظيمة وفضل كبير. ومعنى قالوا ربنا الله يعني قالوا إلهنا وخالقنا ورازقنا ومدبر أمورنا هو الله وحده، هو الخلاق سبحانه، هو رب الجميع، هو رازق العباد، وهو المستحق أن يعبد بطاعة أمره وترك نهيه عن إيمان به سبحانه وإيمان برسله عليه الصلاة والسلام، وعن إخلاص الله في العمل، وعن خوف ورجاء، خوف من غضبه ورجاء رحمته وثوابه. ثم استقاموا على طاعة الله يعني قالوا وعملوا، لأن بعض الناس قد يقول ويتكلم ويدعي ولكنه لا يعمل، وهذه حال من ضعف إيمانه أو عدم إيمانه كالمنافقين. أما كل من الإيمان فإنهم يقولون ويفعلون. وقد عاب الله على بعض المسلمين لما قالوا ولا يفعلوا، فقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. فتبين بهذا أنه لا يليق بالمؤمن ولا بالمؤمنة أن يقول الخير ثم لا يعمل، أو ينهى عن الشر ثم يقدم عليه. هذا لا يليق بالمؤمن ولا بالمؤمنات، بل من صفات المؤمنين والمؤمنات المسابقة إلى الخيرات والمسارعة إلى الطاعات. فالمؤمن يسارع ويسابق إلى ما يأمر به ويبتعد عن كل ما ينهى عنه. هكذا المؤمن وهكذا المؤمن، كما قال الله سبحانه: إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. هذه حالهم، يسارعون في الخيرات بسبب إيمانهم العظيم خوفهم من الله عز وجل، وهم لها سابقون بأدائها والحرص عليها والمبادرة إليها والحذر من يضادها. وعن عائشة رضي الله عنها أنها سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن قوله عز وجل في هذه الآيات: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. قالت: يا رسول الله، أهو الرجل يسبق ويزني ويشرب الخمر؟ قال: لا، ولكنه الرجل يصوم ويصلي ويتصدق ويخاف أن لا يقبل منه. هكذا المؤمن يؤدي الطاعات ويسارع إليها وهو مع ذلك خائف وجل، يخشى أن ترد عليه أعماله، يخشى أن لا تقبل بسبب تقصيره في بعض الواجبات أو بسبب انتهاكه لبعض المحرمات. فالمؤمن والمؤمنة من شأنهما الحفاظ على الطاعات والمسارعة على الخيرات والحذر من السيئات والاستقامة على ذلك والاستمرار. ولهذا قال عز وجل: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، يعني هم استمروا على الطاعة وصبروا عليها فأدوا فرائض الله بصلاة وغيرها وتباعدوا عن محارم الله
ووقفوا عند حدود الله واستقاموا على ذلك في الحياة حتى جاءهم الأجل. هؤلاء هم أهل الصدق وهم أهل الاستقامة، وهم يذكرون في قوله سبحانه: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. هذه أعمال أهل الصدق والأمانة، هذه أعمال أهل الاستقامة، ولهذا وعدهم الله بالرحمة، فالرحمة معلقة بالعمل الصالح، إن رحمة الله قريب من المحسنين. وفي هذه الآية لما ذكر أعمالهم من الغلاء فيما بينهم وأنهم يتحابون في الله ويتناصحون ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، لما ذكر هذه الأعمال عنهم قال: أولئك سيرحمهم الله. فعلم بذلك أن الرحمة أسبابها طاعة الله ورسوله، وأن النقمة والعذاب أسبابهما عصيان الله ورسوله. ثم ذكر سبحانه هذه الرحمة وفصلها فقال: وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن من جنات إقامة ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. هذا جزاء المؤمن والمؤمنة الذين استقاما على طاعة الله وتباعد عن محارم الله ووقفا عند حدود الله وصار هواهما تبعا لما يرضي الله جل وعلا.